قالوا له يا خاتم الأرسالي نحن المجاهدين ربي راقب، احنا اللي نزكى في القتال، فينا محل ما يكون الثارب. احنا اللي نزكاو في القتال، فينا محل ما يكون الثارب، على الدين نهونو دم الغالي، نضحوا بنفوسنا شباب وشايب، خرجوا المجاهدين كالأسود، وعلى الجهاد كل واحد ناجي. خرجوا المجاهدين كل أسودي، وعلى الجهاد كل واحد ناجم، بسيوف مجردين في الغمادي، ولا ينجبدوا تقول ظالم، أهل درق والدرع صنع داودي، وأهل خناجر في عناق جماجم، أهل ركابة ضاوية وقادي، والسير معدير طبع الباكم. أهل ركابة ضاوية وقادي، والسير معدير طبع الباكم، فرسان الحيف شهر والعيادي، من كل نوع فيصلوا يا فاهم، حمرا واحمر جاو شاو الغارة، شقرا وشقر في ثراهم ساروا. حمرا واحمر جاو شاو الغارة، شقرا وشقر في ثراهم ساروا، صفرا وصفر كي اللي معبارة، ولا لوبان في بلاد قفارو، بقعة وبقع فوقهم صبارة، ويرجع والممات ما يحتاروا. بقعة وبقع فوقهم صبارة، يلقاو الممات ما يحتاروا، زرقا وزرق شابهين قمارة، فوق براج مع الحمام وطاروا، أخضر زيتي معاه خضرة جارة، زيتون خريف طاب وقت ثماره. أخضر زيتي معاه خضرة جارة، زيتون خريف طاب وقت ثماره، أكحل زمجي عليه سرج منارة، عبد قناوي مخاصم ونقارو، وكحلة خادم عافنة السارة، لبست قفطان زيخت بتشهارو، شهبة وشهب كل جير عزارة، ولا رهدن طب بعد مطارو. شهبة وشهب كل جير عزارة، ولا رهدن طاح بعد مطارو، داروا شهرة فوقهم نوارة، فضة وذهب دكس وسطارو، عض الجامة صنعة العيارة، وصانع فاهر متبر واختارو. عض الجامة صنعة العيارة، صانع فاهر متبر واختارو، السير مع الدير ضمن ذارة، وركابات من الذهب يصفارو، ركبوهم ورضاو للجهاد، وهانت الأعمار فيه وبالقاسم. ركبوهم ورضوا بالجهادي، هانت الأعمار فيه وبالقاسم، ركبت 10,000 بالعدادي، وما فيهم شردي الغيل القايم. ركبت 10,000 بالعدادي، ما فيهم شرديل غير القايم، صدوا بطبل بالطبول تصادي، وسناجق قدامهم تتحاوم، ناقوس حنين يهشم الأكبادي وجحافات مغلفة وحريم. أنا راهم خارجين الصحابة الواد سيسبان. خرجوا البطل بالطبول تصعدي، سناجق قدامهم تتحاوم، صدوا بالزاد والزمن للوادي، حطوا عند المسعى وغنايم، خلا ولا ربط الأقيادي، وملا ليها مثيل عين العارم. خلا ولا ربط الأغيادي، ملا ليها مثيل عين العارم، بنت الرسول زوجة الوكادي، بوسيفنا للبطل القايم. علي كان غريب زوج العافنة، في أرض الكوفة بعيد مسافر، ما هو داري ما أسرى بسيادنا، وماذا صار مع نعيل الكافر. ما هو داري ما أسرى بسيادنا، ماذا صار مع نعيل الكافر، قومان الروم جاية تدانا، وكي وصلوا للواد صابوا عامر، قوم الناعي الباقية عطشانة، والما قلعوه له أصحاب الطاهر. قوم الناعي الباقية عطشانة، والما قلعوه له أصحاب الطاهر، ذيك العلجة باقية غضبانة، وتدمر في المنعول ذاك الجاير، حسنة حسنة جاية تتغانى، ودبر في الماكل ليهم جاور. حسنة حسنة جاية تتغانى، دبر في الماكل ليهم جاور، ازهى بها طولة البستانة، قال لها ندي الماء بالحاضر، من ذي الواد نخرج القزانة، وذوك السحارين قوم الطاهر. محمد قال كاش وين بطالنا، وين الفاروق يشجع الصبر. وين بو بكر صديق، وين اصحابنا، وين الزبير عزم هباير. وين هو خالد ما يحل قرانا، انا اوصف المسلول نصره القادر. وين المجاهدين، وين انصارنا، ويدير الخصل المر والصبر. وقال لهم هذا نهار الكاينة الحباب، ويكد فيها اللي شجع وشاطر. وقال لهم هذا نهار الكاينة انا ويكد فيها اللي شجع وشاطر. وخرجت الأبطال طالبة لفتأنا، وفرح الرسول سيد الباشر. وعثمان النورين والمقدادي، واللي طعنوه ما يروح سالم. وتلاقات الصوف بالهنادي، وترجتها الأرض من.